شوف هادشي اللي كتهبطو الكروه بحال واحد الرويضه كبيره، ولكن هذا هو واحد l'appui sismique من الكاوتشو والحديد، كيخلي قوة الزلزال تولي غير تمايل خفيف بدل ما تدوز الصدمة كاملة للبنايه. كيفاش كن installer يوه؟ كنصايبوا واحد القاعدة صغيرة فوق ال radier، ومن بعد كنحطوا des plaques، كنطلعوا l'appui وكنزلوه في بلاصتو، كنزيدوا عليه شوية ديال الوزن باش يستقر، وكنشدوه ب les ancrages مزيان، ومن بعد كنسدو ايضا بواحد ال joint باش ما يدخلش الماء ولا الغبرة. علاش هادشي كامل؟ باش نبطئوا العنف ديال الزلزال، كنطولوا مده الاهتزاز، كنقصوا التسارع وال cisaillement، وكنحميو الحيوط والتجهيزات. صحيح كنسمحوا بحركة اكبر تحت المبنى، ولكن هذه هي الفكرة، يتحرك من التحت شوية باش ما يتهرسش داكشي للفوق. في المناطق اللي ما فيهاش خطر الزلزال يمكن ما نخدموش، اما في المناطق النشيطه بالزلزال راه هذا مهم، كيهنيك من الكوارث. واش عمركم خدمتوا به؟